الصبغه اللي ما لازمش تستعمليها باش يتغطى لك الشيب. كيما نعرفوا ان الشيب ماشي غير واح وغطيه، يعني ما راهش ساهل باش يتغطى، surtout الشيب العنيد. يعني كاين اللي عندهم الشيب العادي وكاين اللي عندهم الشيب العنيد. الشيب العادي قادر تغلطي غلطه ولا زوج ويتغطى لك، لكن الشيب العنيد لا، انسي. donc الشيب العادي ولا الشيب العنيد لازم تصبغيهم بصبغه طبيعيه، يعني 6 0 7 0 6 0 7 0 8 0 8 0. هذا هو الطبيعي اللي يغطي الشيب. الا بغيتو ديروا le reflet كيما نقولوا حنايا 7 15 7 15 7 35 اللي كاين هذاك ديروه مع الطبيعي، ما ديروهش وحده parce que وحده ما يغطي لكمش الشيب. هذه معلومة راني نقول فيها ونعاودها، وراني في شحال من فيديو قلتها، وانتم دائما تقولوا لي باغي نديروا هذيك la couleur منا، la couleur منا، la couleur منا. لا، لازم تزيدوا معاها toujours الطبيعي. وشحال تزيدوا الطبيعي؟ الكمية تاع الطبيعي تزيدوا قد ما فيكم الشيب. الا فيكم الشيب 100%، نصيحة من عندي ما تروحوش كاع les reflets، قعدوا في الطبيعي وبرك. واللي صبغت شعرها وراه يخرج لها الشيب par exemple في la racine تطلع، bien sûr كيما نعرفوا chaque 15 jours، كاين اللي عندك في سيمانه تبدا تطلع la racine وداك الشيب يبدا يبقص. donc شا ديروا؟ ما تعاودوش تصبغوا تمتم. تجيكم مناسبه، تجيكم خرجه، يجيكم ضياف، يجيكم اي حاجه، استعملوا ال concealer. هذا المنتج راه فيه ال noir، فيه ال marron foncé، فيه ال marron clair، يغطي الشيب momentanément، مؤقتا، يعني الوقت تاع المناسبه. ومن تفوت مناسبة تغسلي شعرك، c'est bon يروح. راه كي داسه هاد الشيب راه يقعد لك واحد 4 mois هكا داساته. الوقت اللي تجيك مناسبة غطي وصبغي خطره في ال 5 mois ولا في ال 6 mois. voilà، مرحبا بكم.